الله أكبر. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. الرحمن الرحيم مالك
يوم الدين. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين